سلام سلام، فيديو جديد ولقاء جديد ووصفة جديدة. ان شاء الله تلقاكم هاد الفيديو في احسن الاحوال. اليوم وكما راكم تشوفوا في الديبيو تاع الفيديو غادي نديرو اون كوكا ولا اون بيتزا كوفيرت تجي كروستيونت بلا ما ديروا لا بات فويتي. اون بيتزا كوفيرت اكسبريس ولا لا كوكا اكسبريس. توجد لكم بالخف، ما تشد لكمش اليد، والعجينه تجي من اروع ما يكون. نبدو بسم الله بعد الصلاه والسلام على حبيبنا محمد. هنا عندي 500 غرام تاع فرينه، 500 غرام دو فارين راني درتها هنايا في القصعه عندي. غادي نزيد عليها مغرف صغيره تاع سكر ومغرف صغيره تاع ملح. بريسك نفس الكميه تاع الملح والسكر. عندي مغرف صغيره تاع سكر ومغرف صغيره تاع الملح. غادي ندير عليها 250 غرام تاع زبده التوريق، مارغارين دو هذاك لو بور دو فيتاج. غادي ندير عليها 250 غرام. هنا باش تنجح معكم هاد لاباط يليق لو بور دو فويتاج يكون بارد، مي فريمون بارد بارد بارد. من الافضل كيما انا هنايا كي شريته وخليته برا في الكوزينه مع لي الدار حاميه بالشوفاج وكاع ما شدليش البرود. دونك شا درت رابيته ودرته في الكونجيلاتور عندي هكا بلاسيت. رابيته ودرته في الكونجيلاتور. دونك نتوما ترابوه ولا شروه هكا شرو تاع 500 قسموها اون دو باش ديروا 250 غرام بلا ميزان بلا والو. حطوه في الكونجيلاتور. ابخي خرجوه ديريكتومون رابوه فوق الفرينه تاعكم. انا مين كان عندي شويه طري رابيته دون اون اسيت وحطيته في الكونجيلاتور باش يجيني بارد. هذه من اسرار نجاح هاد العجينه تاني. نخدموا الفرينه تاعنا وندخلوا هذيك لا كونتيتي تاع الدهان فيها مليح. هنا نزيد 2 مغارف تاع الزيت العاديه اللي نطيبوا بها. 2 كويير سوب دويل. ندير حفره، ندير حبه تاع البيض، عندي ان نوف اونتي، وندير مغرف تاع خل، اون كويير سوب دو فينيغر. الا عندكم الخل الابيض ديروا الخل الابيض، انا ما عنديش الخل الابيض دونك درت كويير سوب دو فينيغ. فوالا. ونبدو نلمو. هنا الماء يلاق يكون بارد، مي فريمون بارد بريسك غلاسي. انا كاسكو دايرته في الكونجيلاتور وجبدته باش نلم به العجينه. هادو كاع الاسرار تاع نجاح هاد لاباط. سي اون بات فويتي اكسبريس. نجمو نديرو بها لي سالي لي سكري. غادي ندير لكم بها واحد لا روسيت مفاجاه تجي تهبل، على بالي بلي كاع نبغوها. نخليها لكم مفاجاه حتى نخدمها ان شاء الله ونديرها لكم بهاد لاباط. الوغ نخدمو غير نلمو هنا، ما نعجنوش غير بلو بو دي دوا. نرملو هذيك لاباط وندخلو فيها كاع الدهان ونديرو البيض والماء بارد والمغرف تاع الخل نلمو. هنا نلمو البنات كي تلمو تحسوا بالدهان تاعكم راه عاده قاعد محبب في لاباط. شوفوا لاباط ما توليش رطبه. هذاك هو السر تاع نجاح هاد لاباط. يليق يكون الدهان ما ندخلوش كاع في لاباط نعجنوها ولا لا، غير نلمو ما نخدموهاش كاع باش هذاك لو بورت فويتاج كي نحلوه يعطينا هذاك لو كروستيون وهذاك لو فويتاج ليجي في لاباط. هنا نلموها ونديروها فريجيدير تريح البنات. هنا عندي تكتوكه نديروها دون ان فيلم اليمونتير ولا ساشي كيما درتها انا، ونخلوها في الفريجيدير تريح واحد نص ساعه ولا بلا ما حنا وجدنا لا فارس تاعنا وبردت. هنا عندي بصل وطوماطيس قطعتهم، زدت لهم شويه ملح شويه حرور. درت الزيت بيان سور في المقله، شويه ملح شويه حرور شويه معدنوس. درت هذاك شويه طوماط كونسونطري وشويه فلفله حمراء وخليتها حتى طابت مليح وتسبكت لاصوص تاعي. ابخي درتها دو كوتي حتى بردت تماما. جبت لاباط تاعي باش نخدم. الوغ هنا كي نخرجوا لاباط تاعنا من الفريجيدير باردون نقسموها اون دو. نديروا لا بارتي التحتانيه ولا بارتي الفوقانيه اللي نغطوا بها لا كوكا. دونك هنا نقسمتها اون دو. عاونوا روحكم بالفرينه كي تقعدوا تخدموا فيها
باسكو تلصق، هذاك الدهان يلصق. نحلو عادي لا بروميير بارتي نديروها في لو بلاطو تاعنا، اون با بوزوان لا ندهنو لا نديرو فرينه لا نديرو بابي كويسون، باسكو فيها دهان، فيها كميه مليحه تاع لو بور دو فويتاج. دونك ما تخافوش ما تلصق ما والو. دونك نرفدوها بهذه الطريقه. راني سرعت لكم باش ما تجيش لا فيديو طويله. نديرو هاد لا بروميير كوش تاع لاباط في لو بلا تاعنا. نحطو لا فارس اللي خدمناها تشوكا تاع بصل وطوماطيش عاديه. نحطوها. انا هنا درت عندي اون بواط دو طون طوماط، وعندي فرماج درت غير على جهه. على بالكم نبدا في الدار عندنا واحد اللي ما ياكلش حاجه، دونك درت غير لا موتي، درت لها طون طوماط والفرماج اونتيدي. ما درتش كاع الخبزات على كوكا باسكو كاين اللي ما ياكلوش عندي الطون والفرماج في هاد لا بيتزا كوفرت. فوالا، ونزيدو نحلو لا دوزيام بارتي ونديروها فوقها عادي. نغطوها. هنا نكونوا محمين الكوشه تاعنا، لو فور يكون حامي. نحمو مليح الكوشه، خلوها طيب حتى تحمر باش ما تقعدلكمش خضره، باسكو لاباط فيتي واعره يليق الطيب. لا شفتوها طابت من التحت وحمار عرفتوا بلي سي مون طابت من التحت، شعلوا لها من الفوق. كل وحده تعرف لو فوغ تاعها في الطياب. فوالا، هنا غادي درت لا فارس، غادي ندير لا دوزيام بارتي اللي نغطي بها وندخلها الكوشه. هنا في التقطاع غير نطراسو البنات، ما نقطعوش حتى لتحت باش ما تخرجلناش لا فارس بوندون لا كويسون. غير نطراسوها، غير طراسو لي كاري تاعكم على حساب اللي راكم باغيين تقطعوها. نطراسوها وندخلوها الطيب حتى اللي طابت كومبليتمون. وهنا قبل ما ندخلها الطيب دهنتها بالحبه بيض وكنت درت لها شويه خل ودرت الزيتون. هذه لا تكون فيها الزيتون كيما اللي نشروها من برا. فوالا، وندخلوها الطيب. انا دات لي قريب واحد 40 دقيقه في الطياب، من 35 حتى 40 دقيقه هكاك، شدت لي شويه في الطياب. دونك نتوما كل وحده وتعرف الكوشه تاعها ندهنوها، نديروا لها حبيبات زيتون وتكون لا كوكا تاعنا واجده. عجينه رائعه ان شاء الله بربي ترقبوا وصفه. وحده اخرى مفاجاه بهاد لاباط تجي من اروع ما يكون، تعاون بزاف هاد لاباط كو سوا في لي سالي ولا في لي سكري. ان شاء الله نديرها ونحطها لكم. هذه هي الوصفه تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم. هنا غادي نقطع معكم نوري لكم لا كوكا تاعنا كيفاش جات، تجي رقيقه. تجي هذيك لا فارس تاع التشوكه. هنا كانت حاميه معايا، ما نجمتش نخدم، غير خرجتها قطعت لكم باش تشوفوا. ما نجمتش نشدها بزاف. شوفوا كيفاش تجي طيب من التحت والطيب من الفوق، وتجي فريمون تقرمش كيما اللي نشروها من برا، بالك احسن باسكو خدمه تاع الدار. فوالا، هذه هي الوصفه تاعنا تاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله ما نكونش ثقلت عليكم. الى فيديو قادم ان شاء الله، وصفه جديده في رعايه الله. سلام.